السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في نفس الإطار ديال الدرس نوسيون دو لا لوجيك ولا مبادئ في المنطق، غادي نشوفوا اليوم نوع من الأسئلة تتحط بزاف، وهو حقيقة العبارة، لا فالور دو فيريتي. تيقول لك ما هي حقيقة العبارة. دونك باش نبداو هذا ضروري ما تكون كما تنذكر، ضروري ما تكون شفتي لي فيديو السابقه وشتي كيفاش تنديروا لا نيغاسيون، شتي لي بروبوزيسيون، شتي لي كونتيفيكاتور، وعرفتي حتى لي زوبيراتور لوجيك. هادشي كامل خصك تكون عارفو باش تبدا في هاد ليزيرسيس ولا في هاد النوع ديال ليزيرسيس. اذا على بركه الله نبداو. إذا على بركة الله غادي نبداو بالبروبوزيسيون الأولى. البروبوزيسيون الأولى اش عندنا فيها؟ quelle que soit la proposition الأولى quel que soit x appartient à R, x carré inférieur est égal à R inférieur est égal à x implique que la valeur d'absolue de x est égale à x. مزيان. دونك باش نشوفوا la valeur de vérité ديالها اش غادي نديرو؟ دونك soit x appartient à R ليكن x من R. إذا اش غادي نديرو؟ x au carré inférieur à x implique que x supérieur est égal à 0. هنا ندير entre parenthèses car لأن car x au carré positif quel que soit x appartient à R. مزيان. دونك واش تقول هذا اللي درت entre parenthèses غير باش نفهموا الفكرة علاش. دونك implique que la valeur absolue de x est égale à x، حيت عندي عدد موجب. ملي تيكون عدد موجب راه القيمة المطلقة ديالو راه هو نفسه. دونك هنا اش غادي نكتب؟ دو la proposition مالها est vrai. دونك هنا ساليناها. غادي نمشيو دابا لا نيغاسيون. مزيان. في لا نيغاسيون ركز معايا مزيان، انا نعطيك واحد الفكره قبل ما تبدا لا نيغاسيون. دونك هنا غادي نكتبوها بلون مغاير، نكتبوها بالزرق مثلا. هنا خصك تعرف واحد القضيه كما درنا في لا فيديو السابق، الا ما كنتيش تفرجي فيها تلقى في الفيديو ديال الوصف اللي هو لوا لوجيك ولا القانون المنطقي. هنا غادي نعطيكم واحد القانون المنطقي تنخدموا فيه فين تيكون عندك لامبليكاسيون وتطلب منك لا نيغاسيون. دونك شنو هو هذا لوا لوجيك هذا؟ دونك ركز معايا. دونك بي امبليك كيو شنو هي؟ ايكيفالون ا دير، يعني بحال هادي équivalent à dire que non P ou Q. non P ou Q. دونك هنا انت شنو اللي مطلوب منك باش دير لا نيغاسيون؟ غيكون عندك لامبليكاسيون وترجعوها سو لا فورم هذا، بحال هاد ترجعوا لهاد لا فورم هذا، من بعد عاد دير لا نيغاسيون. حاجه اخرى من الاحسن باش تبقى عاقل على هذه الفكره هذه، غتمشي تصايب ليها الطابلو ديالها كما درنا الطابلو اللي شفنا قبل في لا فيديو اللي قبل، تحاول تصايبو. دونك هذا لوا لوجيك، بحال قلت لك montrer que donc la proposition c'est un loi logique. مزيان. دابا عاد غادي نبداو نخدموا. دونك اش غادي نديرو هنا؟ ركز معايا. دونك هنا غادي ندير x au carré inférieur est égal à x implique que la valeur d'absolue de x est égale à 0. مالها équivalent، يعني هذه كامله اش تعطيني؟ non p. شكون هي non p؟ هي x au carré supérieur strictement à x ou Q. Donc là, on dit x moins 0. Ou la valeur absolue de x est égale à x. مزيان. دابا ملي عندك هذه، الوغ دابا لا نيغاسيون عاد يمكن تعطيها. دونك ناخذوا هنا العباره. دونك quel que soit x appartient à R, x au carré inférieur est égal à x implique que la valeur d'absolue de x est égale à x. هنا غادي نستعمل لون مغاير باش تبان الفكره.
دونك لا نيغاسيون ولا نو ديال هذا اش يساوي مزيان. دونك هنا شنو اللي عندك، ركز معايا. دونك هنا كيلكو سوا ترجع il existe. هنا x appartient à r غتبقى هي هذيك x appartient à r هذه غتبقى كيما، ولكن راه منين غادي نوصل لهنا غادي نولي خدام بهذه مزيان، نولي انا خدام بهذه. دونك غتولي هي x au carré inférieur est égal à x et la valeur d'absolu de x différente à x. صافي. دونك هذه هي الفكره. دونك هنا يولي عندك a. دونك ها حنا دابا ولا عندنا لا نيغاسيون ديال لا بروبوزيسيون اللي بغينا حنا. دائما تنذكر عليها، عقل على هذه الفكره هذه حيت تستعمل بزاف. دونك نمروا دابا نشوفوا الثانيه تيقول لك كيلكو سوا x appartient à x au carré est égal à 4 implique ou équivalent à dire que x est égal à 2. donc هذه واش فري من الاول؟ نو. donc la vérité fausse. proposition. donc la proposition نيشان car علاش مثلا حيت x au carré est égal à 4 ما تيعنيش ليا راه x est égal à 2، يعني راه x est égal à 2 x est égal à moins 2 car x au carré نكتبها هكا équivalent à dire que x est égal plus moins 2. هنا la négation ديال هذه راه سهله. il existe un x appartient à r x au carré différent à 4 équivalent à dire que x différent à 2. مزيان. دونك دابا غادي نشوفوا مزيان. غادي ندوزو دابا العلاقه الاخرى ولا البروبوزيسيون اللي عندنا هنا. البروبوزيسيون اللي كاين هنا تيقول لك 7 صغر من 5 ساقط من 5 و 2 زائد 1 تساوي 3 أو ناقص 3 تنتمي. دابا السؤال، دابا 7 انفيغور 6 كي دايره؟ هادي فوس خطأ. 2 بلس 3 ولا نيشان. دونك هنا امبليك بلا ما نديرو لها بحال هكا. اصلا هذه خطا. اذا الا كانت خطا وزدتيها شي حاجه فيها اي يعني اي دونك هنا اش يعطيك implique que 7 inférieur à 5 et 2 plus 1 est égal à 3 مالها proposition fausse. تقول لي وعلاش؟ اقول لك هنا راه كاينه اي، هنا راه كاينه اي يعني هذه وهذه وحده خطا. اذا الاخرى خاص تكون صحيحه هذا يكون بجوجهم، يعني ملي تنقول تندير بهم الرابط المنطقي ولا اي دونك ما تيبقاش ليا صح. مزيان. دابا عندك الاخرى فيها او دونك هذه خطا. implique que proposition la proposition علاش؟ car moins 3 n'appartient pas à n. هنا قال لك appartient à n. دونك اول حاجه لا بروبوزيسيون اف. دابا نشوفوا لا نيغاسيون. دونك في لا نيغاسيون راه سهله. دونك 7 اكبر قطعا اكبر من او يساوي 5 ou 2 plus 1 différente à 3 et moins 3 n'appartient pas à n. واخا تقول لي استاذ راه كاين هنا في الحصه اللي فايته قلتي لينا راه هذا نابارتيان با ما تتبدلش. نابارتيان با ما تتبدلش. انا نقول لك هذيك ملي تكون قدامها كيلكو سوا او لا اكزيست. كيلكو سوا الى اكزيست قدامها
تيعني قدامها مثلا كيلكو سوا اكس ابارتيان مثلا ابارتيان، في هذه الحاله هذه ما تتبدلش تتبقى ابارتيان. ولكن ملي تيكون عندك غير واحد العدد ما كاين قدامه والو راه تترد نابارتيان با في لا نيغاسيون. نشوفوا دابا بروبوزيسيون. دونك هنا ركز معايا، هنا غادي خصك شويه التركيز باش نذكروا داكشي اللي سبق. دونك هنا الا كان عندك غادي نذكر، الا كان عندك دابا هنا عندك بي وعندك هنا كيو وعندك هنا بي امبلي كيو، غنديروها تذكير بالزربه. هنا واحد واحد صفر صفر واحد صفر صفر واحد. قلنا الا كانت بيك، الا كانت شنو هي الحاجه اللي دائما تتكون عندي فوق، عفوا الحاجه اللي دائما فوالا الحاجه اللي دائما تكون فوق هي هذه، هي هذه اللي كاين. علاش؟ حيت تنقولوا الصحيح لا يستلزم الخطا، والباقي شي خطا. هنا بحال دابا في الاول صحيح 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 صحيح. اذا دابا هنا الا جينا هاد لا بروبوزيسيون هذه كيفاش دايره؟ صحيح ولا خطا؟ خطا. ما تيهمنيش فاش وصلت، المهم تيهمني انا، تيهمني هذه خطا، ما تيهمنيش فين وصلت، تيهمني انا ان هذا الاستلزام هذا كاملو صحيح. اذا هذه صحيحه ولكن هذه خاطئه، وعندي بيناتهم او، عندي بيناتهم او. اذا وحده صحيحه وحده خطا وبيناتهم او، دونك كيفاش تكون؟ تكون صحيحه. دونك لا بروبوزيسيون وهنا ركز عليها مزيان مزيان. car 7 5 implique 2 plus 3 est égal à 0, mais là est vrai. La proposition est vraie. مزيان. راه ليا دابا ندوزو لا نيغاسيون. في لا نيغاسيون غادي نردوها كما كان قبل كما ذكرنا بها. دونك P plus Q équivalent à dire que non P ou Q. دائما ندير بحال هكا باش تجيك ساهله. دونك اول حاجه غادي ندير ليها، دونك كنكتبوا لا نيغاسيون. لا نيغاسيون اش غادي يكون؟ اول حاجه ندير ردو هادي 7 7 درنا واحد نمسحو هنا مزيان. دونك 7 7 أكبر من أو يساوي 5 و 2 plus 1 est égal à 0. ماشي ها لا نيغاسيون. عاد كمل او moins 3 appartient à n. دابا عاد عطيني لا نيغاسيون. راه ليا دابا لا نيغاسيون دابا. دونك في لا نيغاسيون اش غادي يكون؟ لا نيغاسيون اش غادي يكون؟ دونك لا نيغاسيون ديال هادي اش تكون؟ هو شنو لا نيغاسيون ديال هادي؟ لا نيغاسيون ديال هادي هي 7 inférieur strictement à 5. هادي غتولي اي، هادي غتولي 2 plus 1 différente à 0. هادي غتولي اي، هادي غتولي moins 3 n'appartient pas n. وبالتالي تكون عطينا لا نيغاسيون ديالها. نمروا دابا اخر وحده. دونك هنا دونك كيلكو سوا x appartient à r. الا كان x au carré plus 3 supérieur est égal à 2. واش هي فري؟ دونك ماشي بالضروره. دونك فو. دونك لا بروبوزيسيون فوس. وممكن نبانو علاش. دونك الا درنا x est égal à moins 2 كاع، x est égal à moins 2. donc x inférieur strictement à 1 صغر من 1 مزيان. و x au carré plus 3 x au carré plus 3 شحال يكون تيساوي لي؟ يكون تيساوي لي moins 2 au carré plus 3 est égal à 4 plus 3 est égal à 9. و 9 كبر من جوج. هنا غاسين عفوا هنا غاسين 9 غاسين 9 est égal à 3 و 3 supérieur à 2 مزيان. إذا
خديناه هما تيقول لك راه الا كان يعني شنو هو ليكيفالونس راه تتمشي من هذا الجهه وتقدر تمشي من الجهه الاخرى. دونك حنا منين جينا من هذا الجهه، منين جينا مثلا من هذا الجهه هذا خدينا واحد اكس انفيريور ديال 1، تلاقينا هذه باقا صحيحه، وبالتالي ما يمكنش وحده تكون خاطئه صحيحه. اذا اش يكون لا بروبوزيسيون est fausse. D'abord la négation ديالها سهل. Il existe un x appartient à R, sachant que x plus 3 la racine d'elle qui va dire inférieure strictement à 2, équivalent à dire que x malha x inférieur strictement à et voilà تيكون هذا الشيء اللي كاين في لا فيديو هذا. شفنا كيفاش نديرو لا نيغاسيون و ميم طون شفنا بعض الحالات، يعني غير بالحالات كيفاش نتعاملوا مع لا فالور دو فيريتي دون بروبوزيسيون، عرفنا كيفاش نتعاملوا معها. ان شاء الله نشوفكم في فيديو اخر بحول الله.